السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى ان شاء الله تكون الاحوال ديالكم كاملة مزيانه وتكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو غادي نتعرفوا على الاخبار الاخيرة اللي كاينه في ايطاليا. فبالنسبه للتاريخ ديال هذا الفيديو ديال شهر 11 نهار 21 ديال 2025، غادي نشوفوا المواضيع ديال هذا الفيديو باختصار. الحاجة الاولى والاساسيه والمهمه اللي غادي نهضروا عليها اللي هي الاهم، اللي هضرت على الحكومة الايطالية واللي partagé اتها الكوريري ديلا سيرا، اللي كيهضروا على القانون ديال الميزانية ديال 2026، شنو هما البونوسات او المساعدات اللي غادي يكونوا هذا العام الجاي ان شاء الله في العام ديال 2026. غادي نشوفوا كاع التفاصيل في هذا الفيديو. حاجة اخرى بالنسبة للاخوات والاخوان اللي استافدوا من البونوس ديال 200 اورو ديال الاجهزة المنزلية، واش مشيتو خديتو شي حاجة؟ سولتو كيف داير هاد البونوس هذا، حيت ضروري خاصكم شي حاجة قديمة تكون عندكم في الدار، زائد راه كينقص لكم غير 30%. بالنسبة للاخوات والاخوان اللي مشاو يعني مشاو للميديا وورد او لا اي حاجة كتتعلق بالاجهزة المنزلية، يشاركوا معنا التعليق ديالهم كيف داير هاد البونوس هذا. حاجة اخرى اللي غادي نهضروا عليها، غادي نهضروا على الاخوان والاخوات اللي كيقلبوا على خدمة. كيف ما عارفين هنايا خصوصا في الشمال ديال ايطاليا، الا بغيتي تقلب على خدمة ضروري خاص يكون عندك في ال CV. الحاجة الثانية ضروري ما تدخلها جوج ديال التطبيقات اللي كيتعاملوا معاهم تقريبا جميع الجنسيات اللي كاينين في ايطاليا، منهم اومانا، منهم مان باور، منهم سينيرجي، منهم اديكو، منهم يعني جي جروب، يعني تقريبا جميع الجنسيات ولاو دابا كيتعاملوا اونلاين. حتى من colloquio اللي كيدوزو معاك كيديروا لك video chiamata، يعني كيعيطوا لك في الدار وكدوي معاهم في الواتساب وهما كيقلبوا لك على خدمة. يعني بزاف ديال الامور تطورات. بالنسبة للاخوات والاخوان غادي نشارك معكم هاد التطبيقات هادو اللي مهمين. زائد الحاجة المهمة غادي نهضروا على الناس اللي تيراو ال permesso ومازال ما مشاوش ال comune باش يديكلاريو بانهم خداو ال permesso ديالهم. غادي نهضروا على هذا القانون هذا، اشنو كيقول القانون الايطالي في هذه القضية هذه. غادي نشوفوا كاع التفاصيل في هذه القضية حيت كتعلق بال residenza اللي هي شهادة ديال السكنة. اول حاجة اللي غادي نبداو بها في هذا الفيديو، غادي نهضروا على القانون ديال الميزانية ديال 2026 بالنسبة للحكومة الايطالية اللي هضرت عليه و partagé اتو الكوريري ديلا سيرا حتى الجريدة الرسمية لا ريبوبليكا، اللي هضروا على بزاف ديال البونوسات او المساعدات اللي غادي يكونوا في العام ديال 2026، كانوا في العام ديال 2025 وغادي يكونوا حتى في العام ديال 2026. كما كتشوفوا معنا اول بونوس اللي هو البونوس ديال الاجهزة المنزلية بالنسبة ديال 200 اورو اللي استافدوا منه البنات هاد الايام، وغادي يكون حتى ال bonus mamma. بالنسبة لل bonus mamma اللي كيتعلق بالامهات اللي خدامات اللي 40 اورو تقريبا كل شهر وكتجيهم 480 اورو في العام، بالنسبة للناس اللي عندهم جوج وليدات وما فوق. بالنسبة للبونوس ديال asilo nido اللي كان في هذا العام الدراسي ديال 2025 غادي يكون حتى في 2026 اللي كتستافدوا تقريبا 3600 اورو اللي كتعاونك فيها الدولة. بالنسبة للامهات اللي خدامات ما كاينش يشد لهم الوليدات ديالهم، ممكن انكم ديوهم ال asilo nido. وبالنسبة للبونوس ديال nuovi nati بالنسبة اللي كان في العام ديال 2025 اللي كانوا اللي تزادوا عندهم وليدات في العام ديال 2025 كياخذوا 1000 اورو، غادي يكون حتى في العام ديال 2026، يعني 2026 اللي تزاد عندك وليد ولا بنيه ان شاء الله غادي تاخذوا عليه 1000 اورو من غير maternità اللي هي الزروره اللي كتعطي الدولة. حاجة اخرى اللي غادي تستافدوا منها، غادي تستافدوا من الكارطه ديال la spesa اللي استافدوا منها الاخوات هذا العام ديال 500 اورو، غادي تكون حتى هي في العام ديال 2026. يعني هادو هما بعض البونوسات او المساعدات اللي ذكرت الحكومة الايطالية واللي كتعلق بهذا القانون ديال الميزانية ديال 2026. كيف ما كتشوفوا معنا غادي نهضروا على الاخوان والاخوات ملي كتسكادا لهم ال permesso ديالهم. بزاف ديال الناس اللي كيشدوا ال permesso، ولكن الحاجة المهمة والاهم اللي خاصهم يديروها وما كيديروهاش بزاف ديال الناس، اللي هما خاصهم ضروري يهزوا ال permesso ديالهم جديد اللي غادي يتجدد يعني وغادي يتيريوه. خاصهم ضروري يمشيو للبلديه او لل comune اللي تابعين ليهم باش يديكلاريو باش تبقى عندهم ال residenza على حسب ما كيقول القانون الايطالي. كيف ما كتشوفوا معنا خاص اي واحد يعني اي اجنبي يجدد البطاقة. الاقامة ديالو اللي هي ال permesso، خاصو ضروري يتوجه للبلديه ديالو، يعني ما يفوتش المدة ديال 60 يوم. ضروري خاصك déclarer بالبطاقه الاقامة ديالك الجديده، يعني بال permesso ديالك بانك راه جددتي باش تبقى لك ال residenza على حسب ما كيقول القانون الايطالي، حيت بزاف ديال ال comuni كاينين اللي كيمشيو مع هذه القضية وكاينين البعض اللي ما كيقولوا حتى شي حاجه، واخا ما كتجيش عندهم déclarer ما كيقولوا والو، ولكن من الاحسن انك تمشي عندهم قبل ما تفوت السي بها. كيف ما كتشوفوا معنا بالنسبة للاخوان والاخوات اللي كيقلبوا على خدمة ومازال ما لقاوهاش، اللي غادي نقول لكم اللي غادي نشارك معكم كيف ما كتشوفوا معنا جوج ديال التطبيقات اللي استعملتوهم 95% اولا 90% غادي يتصلوا بكم وغادي تلقاو خدمة. واكيد ضروري كتقلبوا على المجال اللي عندكم في ال CV، يعني بالنسبة للاخوات اللي كيخدموا في المجال ديال confezionamento، l'emballage، مثلا خدموا في شركات كيستفوا السلعة، غيكتبوا بانهم كانوا كيستفوا السلعة، اولا اللي خدمت في ال ménage، اولا اللي دارت يعني اي خدمة خدمتي فيها في واحد المجال، يعني عندك l'esperienza في هذاك المجال، ضروري كتقلب في هذاك المجال اللي عندك فيه حتى esperienza وكيعيطوا لك. فبالنسبه لهاد التطبيقات هادو اللي كتشوفوا معنا في الصورة، الاسم ديالو الاول اللي هو Indeed والثاني InfoJobs. بالنسبة لهاد جوج ديال التطبيقات ولا جوج ديال l'application، يعني الا دخلتهم عندكم وحطيتوا فيهم جميع المعلومات، حيت ضروري كيطلبوا لكم ال CV، غادي تعمروا ال CV ديالكم يعني يكون مقاد ومصاوب، ديروا فيه جميع المعلومات وجميع التجارب ديالكم، سواء بالنسبة للناس اللي كانوا عندهم تجارب في المغرب علاش لا ما تحطوهمش، زائد بالنسبة للتجارب ديالكم اللي يعني الخدمات اللي خدمتوا بهم هنايا في ايطاليا، ضروري كلشي يتحط باش يكون شوية ال CV عامر. يعني كل ما كان ال CV عامر كيكونوا عندك حظوظ كبيرة. بالنسبة لهاد التطبيقات هادو كيف ما كتشوف معنا اللي هو Indeed و InfoJobs اللي كيخدموا معاهم جميع l'agenzia هنا في ايطاليا، منهم l'agenzia ديال Adecco اللي agenzia مزيانه، زائد l'agenzia ديال Manpower، زائد l'agenzia ديال MAV وديال Randstad، وكاينين بزاف ديال l'agenzia هنا في ايطاليا بحال Umana، وحتى بالنسبة l'agenzia ديال Randstad. بالنسبة لهاد l'agenzia هادو كاملين كيلقاو لكم هنايا خدمة، يعني في ايطاليا، يعني في البلاصة حتى اللي كاين فيها كل بلاصة راه كاينين فيها جميع l'agenzia اللي ذكرت، يعني كل منطقة اولا كل مدينة كيكون فيها جميع هاد l'agenzia اللي ذكرت، يعني هادو راه فيهم فروع في ايطاليا كاملة. بالنسبة للاخوات اللي مهتمين وكيقلبوا على خدمة، دخلوا هاد l'application وان شاء الله ما غادي.